عليكم ورحمة الله. اليوم قصتنا تحكي على العجوزة والعروسة. هذه واحد العجوزة اللي كتضرب غير من التحت، عندها ولد واحد. من بعد ما مات راجلها كبراتو بوحدها حتى ولا تبارك الله راجل، ووصل على وقت الزواج. اسمه عبد الرحمن، شاب زوين متخلق، يعرف بينه وبين الله سبحانه. ربي هاديه لطريقه، عزيز على كل شيء، الكبير والصغير. المهم العجوزة شافت ولدها وصل على الزواج، قالت نزوجهم. وفعلا زوجته بفاطمة، بنت جميلة سبحان الله، فيها جميع مواصفات عبد الرحمن. كيف ما تعرفوا الخطوبة دازت كيف ما كتكون. مشات العجوزة شافت العروسة، تفاهموا. العروسة قبلات بعبد الرحمن وتزوجوا. العرس داو داكشي اللي خاصو يدا، وداز العرس كيف ما خصو يكون. ونبينا عليه السلام والعروسة جات لدارها مع عبد الرحمن، والعجوزة سكنات مع ولدها وعروستها. فاطمة وعبد الرحمن دغيا انسجموا مع بعضياتهم، وعبد الرحمن تعجب بمراته ولا يبغيها ويحترمها. ولكن العجوزة هي مولة الدار. كيف ما قلت لكم، فاش مات راجلها خلاها ليهم، وبحكم عندها غير ولد واحد كبراتو فيها وبقاو مجموعين فيها. ولكن العجوزة ما دا منها الزمن والو، وهي اللي محكمة في الدار كلها. عندها سوارت كاملين وكل شي كيدوز من تحت يديها. كانت مرا صعيبة وقاصحة وما كتصدقش، كانت واعرة بزاف. من نهار جات فاطمة ما كدير حتى حاجة. من نهار جات فاطمة للدار وهي تحكم فيها، ديري هادي، هزي هادي، حطي هادي، نهار كامل وهي تآمر فيها. فاطمة ما كانش كتشوف الراحة بصفة نهائية، كانت دايراها العجوزة كيف الخدامة، وزيداها كتدخل ليها في كل شيء، حتى الماكلة اللي كتاكل في كرشها. وكتقول ليها سمعي، الشبكة ديال الخبز ما تمسيها، الباب المسدود ما تحليه، والباب المحلول ما تسديه، والمعلقة ما تهبطيها، واللي محطوطة لتحت ما تعلقيها، واللي مخبي ما تجبديه. فاطمة كانت خوافة بزاف، ومع ذلك ما كتقول ليها مسكينة والو، كتقول ليها ديما واخا وكتسكت، لدرجة مسكينة ولا تحس بالجوع في كرشها، سدات عليها كل شيء. ولكن فاطمة كانت عروسة مرزنة وبعقلها، كانت ديما ساكتة، عمرها قالت العجوز تا شي كلمة العيب، حتى كلمة لا عمرها قالتها ليها ولا سمعتها منها. وكان يوقع فيها اللي وقع، ما كانش كتعاود حتى لراجلها على امه وفعيلها، كانت غير ساكتة ومفوضة امرها لله سبحانه. دازت ايام وشهور، وفاطمة ما زال راها على نفس الحال، بتحمل عجوزتها والعيشة اللي فرضها عليها. وفاطمة بدات نهار على نهار كتدبال وكتصفار، وما بقاتش قادرة حتى على الهضرة. البنات، فاطمة ما بقاتش قادرة حتى على الهضرة مع راجلها. العجوزة كتشوف في عروستها والحالة اللي وصلت ليها، وما مسوقاش ليها، وما تحركت فيها حتى شعرة من جهتها. قلبها كحل يا لطيف، والعروسة مسكينة غير ساكتة، لا حول ليها ولا قوة من هاد العجوزة. عبد الرحمن ضاق بيه الحال بزاف، ولا غير مهموم، ولا غير كيخمم ليل ونهار في الحالة ديال مراته، وكيقول مع راسو شنو غادي يكون عند مرتي، واش مريضة ولا ما بقاتش كتحملني وكدير في هاد الاسباب باش تطلق، ولا بيها شي حاجة وما بغاش تقولها ليا. تلف مسكين ولا غير كيخمم بلا حتى نتيجة. واحد اللحظة تفكر بلي عنده واحد صاحبه، راجل قاري الدين وواعي ومتقي الله. قال مع راسو علاش ما نمشيش عنده، ربما يفتي عليا شنو يكون السبب. وهكذا كان. فاق الصباح بكري وشد الطريق، مشى لعندو، وصل، دخل، السلام عليكم. وعليكم السلام. قال لي جيت لعندك وقاصدك والمقصود الله في واحد الامر، وكنتمنى تلقى لي الحل وما ترجعنيش خايب. قال لي صاحبه تفضل عاود ليا، وان شاء الله ما يكون غير الخير. عبد الرحمن عاود لصاحبه قصة مراته، وقال ليه
راني حاير في تصرفات مراتي معايا وما عارفش شنو ندير. المرة ذبالت، كنشوفها قربت تموت، كنسولها مالك، كتقول لي لا بس ما كاين والو. ولكن فاطمة ماشي حالتها هادي اللي عرفتها بيها. من نهار تزوجنا وجات للدار كانت وردة متفتحة، كانت فرحانة وناشطة وكنا متفاهمين. ولكن من بعد نهار بعد نهار بدات كتدبل لدرجة مبقاتش كتحرك من بلاصتها، وما بقات لا كتهضر ولا كتضحك. قال لي صاحبو عاود لي على امك شويه. جاوبو عبد الرحمن امي بحالها بحال كاع العكوزات، صعابات كلشي كيدوز من تحت يديها في الدار. قال لي صاحبو كيبان ليا بلي مراتك ما بيها حتى مرض، ولكن الحاله اللي وصلت ليها بسبب امك. جاوبو عبد الرحمن مسكين كيفاش؟ قال له يمكن امك صعيبه وقاصحه معاها وحرمتها من كاع الحوايج اللي في الدار، يعني ما كتعاملش معاها مزيان في الدار. قال لي عبد الرحمن وانت كيفاش عرفتي؟ قال لي صاحبه هادشي اللي مشى ليه بالي من خلال كلامك وهضرتك، ولكن عندي لك طريقه غادي تكتشف بيها الحاله ديال مراتك واش بصح مريضه ولا لا، وطريقه اخرى غادي تعرف بيها كيفاش كتعامل امك مراتك. قال لي عبد الرحمن مسكين هو في حيرة من أمره. أنا موافقة سيدي على الخطة. قال لي صاحبو الطريقة الأولى غادي نجيب لك واحد ديك بلدي بيض اللي هو فروج ونكتفو ليك، وغادي تمشي للدار وتحطو في داركم قدام مراتك وامك، ولكن غادي تتخبى في شي بلاصة اللي انت تشوفهم وهما ما يشوفوكش. غادي يبدا الفروج كينقص قدامهم وكيصيح، وهنا اذا كانت مراتك كرهاتك وما بقاتش بغاتك وما عينهاش فيك غادي تبان لك كتضحك وناشطه، ولكن اذا كان بها الجوع غادي تبقى جامده وقاصه بلاصتها وما غاديش تتحرك. عبد الرحمن وافق على الخطه اللي قال لي صاحبه ودار داك الشي اللي قال ليه بالحرف. دا ديك اللي عطاه وكتفو ورماه في الدار ومشى تخبى وبدا كيتفرج غير من بعيد. العجوزة بدات كتشوف الديك كينقص وهي شبعانة وضحك عليه، ولكن مراتو بقات في بلاصتها ما تحركات ما ضحكات. وهنا عرف عبد الرحمن بلي الهضرة اللي قال لي صاحبه صادقة وعنده فيها الحق. عبد الرحمن رجع عند صاحبه وقال لي على داكشي اللي وقع كامل. قال لي صاحبو هادشي كيعني بلي مراتك مسكينة راه تبدلت عليك بسبب الجوع والهم والغم اللي عايشة فيه مع امك، وباش نعرفوا الحقيقة ديال هادشي كامل غادي تمشي عند امك وتقول ليها بلي ما بقيتيش باغي مرتك، ما بقيتيش حاملها، وبلي باغي تطلقها وتجيب وحده اخرى، وانا غادي نلبس لباس النساء باش ما يعرفونيش ونكون انا هي المرأة اللي بغيتي. عبد الرحمن مشى عند امه وقال لها امي مراتي كيف راك كتشوفي ما بقاتش عجباني وحتى في صحتها غاديه وكتخياب، انا باغي نطلقها ونجيب وحده اخرى. امو جاوباتو وقالت ليه حتى انا يا ولدي خممت فيها، كنشوف هاد المراه عندك ما بقاش تصلح ليك، وانا اللي غادي نقلب لك على بنت الناس حسن منها. عبد الرحمن سكت ومشى عند مراته وقال لها جمعي شي حوايج ديولك ولبسي جلابتك غادي نديك عند والديك جلسي عندهم شويه من بعد نجيبك. فاطمه بقات كتشوف فيه ما فهمات والو، بقات غير ساكته ما هضراتش ما نطقات والو بكلمه. جمعت مسكينه حوايجها وداها راجلها للدار عند والديها حطها ورجع. ملي رجع عبد الرحمن للدار مشى نيشان عند امه وقال لها امي راني خطبت واحد من الناس ان شاء الله الزين والطولة والتجريدة والحداقة وقافزة مع راسها وعائلتها معروفة ومحتارمة وشغل الدار قاد عليه وهي اللي غادي تديرو وتريحك، انت غير ارتاحي. العجوزة يعجبها الحال وطارت بالفرحة، قالت ليه مبروك عليك ولدي والله يفرحك معاها هنية عليك. عبد الرحمن مشى جاب نهار تاني صاحبو اللي لبس حوايج العيالات ولا كيبان بحالو بحال نسا،
ودخلوا عند امه وقال لها هذه هي مراتي الجديده امي. العجوزه فرحات بالمره الجديده فرحه كبيره وما قدتها فرحه. دازت النهار الاول والثاني ديال العروسه الجديده اللي هي صاحب عبد الرحمن. جا النهار الثالث العجوزه قرزازه واعره ساده كاع البيوت ديال الخزين حتى بيت الماكله ساده، كتخرج غير ما تاكل بوحدها صافي داكشي اللي تيقدها. وكيف العاده بدات كتامر في العروسه الجديده، قالت ليها شوفي بنتي الشبكه ديال الخبز ما توصليها، والمسدود ما تحليه، واللي معلقه ما تهبطيها، والمخبي ما تجبديه. قالت ليها العروسه الجديده ما يكون غير خاطرك خالتي. وبدات العروسه الجديده كتطبق في الاوامر ديال العجوزه بطريقه اللي ذكيه بزاف. ايوا سمعوا يا البنات وحلوا ودنيكم. عروسه جديده بدات بباب الخزين هو الاول، ما حلاتوش ولكن هزت الباب كامل حيداتو من بلاصتو، هزت اللي بغات وعاودات رجعاتو لبلاصتو. اما الحوايج المعلقين كتاخد كرسي وتجبدهم وتقضي بيهم الغرض وترجعهم بلاصتهم، وهكا بقات كدير في اي حاجه بغاتها. العجوزه طلع عليها الدم وما عجبهاش الحال وما بقاتش حاملها، لانها حطات يديها على كل شيء وما بقات حتى حاجه كيف كانت. كاع المواعن خدمات بيهم واللي طيباتها كتاكلها وما كتخلي ليها والو. واحد النهار من النهارات ديال الايام العروسه الجديده اللي هي صاحب عبد الرحمن كانت كتشطب الدار ومشمره على يديها الحداقه. شافت العجوزه اليدين ديال مرات ولدها تخلعات، قالت يا لطيف واش هادو يدين المرا ولا راجل؟ اش هاد المرا تزوج بيها ولدي؟ كون غير خليت عروستي الاولى. وسطات العشيه جا عبد الرحمن للدار، جراتو العجوزه لعندها للبيت، قالت ليه ولدي هاد المرا اللي جبتي ما هي مرا لسانها طويل واللي طاحت فيها يا اما تخسرها ولا تهرسها تفتافة، وحتى الزين ما زويناش، يديها تقول واش يدي الراجل؟ طلقها ولدي ورجع مراتك الاولى. جاوبها عبد الرحمن وقال لها اشنو كتقول امي؟ هذه مراتي وما نفرطش فيها، بارك خسرت مراتي الاولى ونزيد الثانيه وزيد عليها مازال عندي الدين ديال العرس، مازال ما رجعتش الفلوس لماليهم. قالت لي امو والله ولدي حتى نخلص عليك كاع الديون اللي عندك، المهم خرج عليا هاد المخلوقه من الدار ورجع مراتك الاولى. جاوبها عبد الرحمن قال لها ما تبغيش امي ترجع من بعد كاع داكشي اللي وقع فيها، وعلى كل حال غادي نمشي ونحاول نرجعها ونشوف. قالت لي امو سيره ولدي من دابا الله يرضي عليك قول ليها السوارت كاملين يكونوا عندك وتصرفي في الدار كيف ما بغيتي، وغادي نكون بحال امك وانتي بحال بنتي. عبد الرحمن دقل مزيان وتاكد باللي مو كتكلم بصح وما كتكذبش، وباللي ندمات على فعيلها ورجعت للطريق وما بقاتش غادي تأذي العروسه وتسيطر عليها. مشى عبد الرحمن عند نسابو ورجع مراته للدار وخرج صاحبه من الدار وقال ليه نجحات الخطه يا صاحبي. والعروسه الاولى اللي هي فاطمه لدارها رجعات ولقات بلي عجوزتها تبدلات، سبحان الله، تقول غير خبزه وقلبتيها في المقله، الضحكه والتبسيمه في الفم والظرافه ما كان غير بنتي يا بنتي. وعطاتها السوارت كاملين في يديها وقالت ليها تصرفي في الدار كيف ما بغيتي، الدار دارك ولكن انا امك، ومن هذا النهار عمر العيب ما تشوفيه مني يا بنتي. قالت ليها العروسه انا غادي نبر بيك ونهزك وندير لك كاع اللي تبغي وما غادي تشوفي مني غير الخير. واخيرا فاطمه حن عليها الله وعاش في سعاده مع عبد الرحمن وعجوزتها، ربي رزقها ولاد وبنات، والعجوزه تعلمت مزيان الدرس. وكانت هذه قصه من قصص العجوزه والعروسه. العجوزات ماشي بحال والعريسات ماشي بحال. نتمنى ان شاء الله باذن الله تكونوا استفدتم هذه القصه وخديتوها عبره. ان شاء الله باذن الله تعالى نتلاقاو مع قصه جديده وحكايه جديده واشخاص جداد
وأماكن جديدة. خليتكم في حفظ الله ورسوله. بسلام عليكم.